عيطت للزوجة تاعك من مقر العمل؟ Justement عيط لها plusieurs fois ما رفدتش. واش لا؟ ضربني، واش بيك؟ انت طبعتها، ضربتها ولا ما ضربتهاش؟ مش فيش، انا كنت مقلق. وهذيك النهار عيط لك، قال لك روح للدار ولا ما عيط لك؟ لا لا الشيف، انا ما عيطليش. واش كاش مصروف؟ ما كاش. ديما هكا. واش حبيت؟ سيري سيري سيري. المفتاح تاع دار خوك مين جبتو؟ انا وخويا بالبيان متقاربين وقاعدين، ومخلي لي المفتاح en cas كاش تكون كاش حاجة ولا ندخل للدار normal عادي. كوزينات كامل مسقمين، غير انا طيحني ربي في واحد الراجل ما كي داير. انا اللي رحت للدار parce que هو قال لي روح يشوفها الى راهي حيه ولا لا. عاود لي عاود لي، واش قال لك؟ انا قال لي روح شوفها الى راهي حيه. يعني هو اللي قتلها؟ اه شاف، انا هذه والله ما على بالي، والله ما على بالي شكاين.